دابا انت الا مشيتي لشي كباري عطاوك مثلا 5000 درهم وكباري اخر عطاك 50 مليون، فين تمشي؟ ما نمشيش. صلقوطه غتمشي. هادشي ديال 50 مليون، انا عطاوني وحدين 500 مليار وعطاني بيكي واحد المبلغ ديال 25 مليون انا والفرقة وشي حاجة قليله، الحمد لله، الله يكثر خيره، وعطاني انا 25 مليون والفرقة 25 مليون، فهمتي؟ انا ديك 25 مليون غنحفر منها جوج بيار ان شاء الله، باقي نلقى لها الوقيته. سمعتي ال plan؟ باش تعرفي كيفاش كنروج بلادي. انا كون مشيت لديال 500 مليون، هاي الفلوس كاينه، ولكن طيح بلادك. بيكي عارفني مغربي، غير يقول لك ربما المغاربة كلهم هكاك. واش فهمتي فين كنلعب؟ عرفتي فين كاين المشكلة الياس؟ دابا انت عندك الفلوس بزاف ولكن ما مهليش في راسك. ما عنديش، ما عنديش، ما عنديش. واش باغي نتهلا في راسي هنا؟ وفين غتهلا في؟ كتشوفي لبسي، كتشوفي، سيري شوفي في story واحد اللبسه كنت لابسها، story الاخرى، كاسكيطه نايك، هذاك الشيء جا عباتي، كاسكيطه نايك، تقاشر بيضين، صابو ديال 7 المليون جاي من ميريكان، مصوب خصيصا.